جربت حياة الدجاج وحبيت اعبر الشارع سايدين شي يوديني للحظيرة مالتي هناك. قلنا الدجاج اول عبرة من هنا خاف شو مشكلة، قال ضربة مو داني جاب اللوري ودعمني. هنا المحاولة الثانية، هنا دا امشي على كيف اسوي نفسي ما ادري، سيارات ما تشوفني، واخيرا قدرت. هنا خفت خل اطلع قبل من هنا، بس اوصل للشارع الثاني واكمل التقاطع وبعدين اقدر اوصل للقن مال الدجاج، وهنا عبرت لكن ضربني. المحاولة الثالثة وصلنا لهنا، اخيرا عبرت الشارع الاول. هسه لازم اعبر التقاطع مثل ما تشوفون حتى اوصل لهناك للقن. السيارات وقفت، خل استغلها افوت من هنا مثل ما تشوفون. هاي السيارة واقفة، طبعا هذا اذا رجع علي بق راح يسويني دجاج شوي حرفيا. وهنا اوه ضربني ب tire، لا ام زين قدرت اعبر من هنا، كلش محظوظة بهاي الطريقة. قلت خل اروح افوت من هنا اوصل لهناك بكر اختصر السالفة، لكن ضربوني. رجعت اكمل الطريق، بقالي شيء قليل واوصل للقن مال الدجاج، واخيرا قدرت اوصل، خطوات بسيطة واوصل للقن مال الدجاج، وفعلا قدرت اوصل.